السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، عندي واحد المعلومة في مجال المفروشات، يعني بغيت نشاركها معكم. الناس كيسولوا عليها بزاف، يعني بزاف ديال الأسئلة، يعني كيجوني حتى في القناة ديال اليوتيوب، يعني على التوب anti-tache. تيقول لك يعني باش يمكن لي نمسح التوب anti-tache. بالنسبة للتوب anti-tache كيتمسح ديما غير بالماء وسانيكروا، sachet ديال سانيكروا، ممكن خزامة، ممكن حامض، اللي كان كتخلطو مع الماء، كديرو في البخاخ، كترش، كتمسح. حنا غادي نديرو دابا تجربه على ستيلو، يعني ستيلو راكم عارفين الا شد في الثوب راه ما تيتحيدش. المهم نجربو في ستيلو ويكون خير ان شاء الله. اخواني الكرام، بالنسبة للثوب anti-tache هو هذا هو اللي كيتسمى ثوب anti-tache ممتاز. ها هو يعني موجود، كيتباع في المحلات، يعني هو اللي كيخدموا به les canapés، كيخدموا به les salons، كيخدموا به اي حاجة. المهم على العموم حنا ناخذ دابا نديروا عليه تجربه، نشوف واش يتمسح ولا لا. هذا هو البخاخ ديالنا اللي غنستعملوه كبخاخ، يعني اللي غادي نرشو به هو هذا. هذه السانيكروا ديالنا. لاحظوا معايا شوية ديال الماء، ونحركوه. دابا ان شاء الله غادي نديرو التجربة ديالنا. هذا هو الثوب، لاحظوا معايا. كناخذوا البخاخ اللي فيه سانيكروا، كنرشو بهذه الطريقة على اي بقعة، يعني من غير الستيلو، يعني اي حاجة، وكناخذوا قطعه من الثوب كما كانت. لاحظوا معايا الخطوطه ديال ستيلو ما بقاوش نهائيا. ها احبتي الكرام، كما شاهدتوا معنا البقعة ما بقاتش، تحيدات. يعني هذا فيما يخص التوب anti-tache. يعني هذا السؤال كيتطرح بزاف، كاين الناس اللي كيطبع عليهم التوب ما كيعرفوش باش يمسحوه. انا كنهضر على ال anti-tache. باش كيتعرف ال anti-tache المزيان؟ ال anti-tache المزيان كيتعرف بالتوب ديالو، الظهر ديالو تيكون منسوج معاه، ما كيتحيدش، ما كيتحلش. يعني الثوب اللي معاه في الظهر ديالو ما تيتحيدش، يعني تيكون منسوج معاه، هذاك هو الثوب anti-tache مزيان. وكاين واحد النوع اللي ما كيشربش الماء، ما كيدخلش الماء، يعني كيتسمى واحد النوع ديال ال anti-tache حتى هو من النوع الممتاز، هذاك مزيان، تيكون شوية قاصح، ما كيدخلش الماء، هذا كيشرب الماء، ولكن رغم ذلك نوع ممتاز، يعني هذا تخدم به ما تخافش منه، لا يقل الخدمة لا يقل اي حاجة. المهم اللي كان عندي انا به الغرض هو انني نوري للناس اللي كيسولوا على باش يمكن الانسان يمسح. كاين اللي كيمشي يقلب على produit ما تيلقاش، راه غير سانيكروا ديال درهم تمسح لك ال canapé ديالك. ونتمنى من الله يكون هذا الفيديو هذا فيه افاده للناس، وما تنساوش يعني الانسان واللي شاف هذا الفيديو انه مفيد ويقدر ينفع ناس اخرين ما يبخلش بال partage، يعني partager باش يوصل للناس. راه كاينين الناس اللي محتاجينه، كاين الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو يقدر يقول لك هذا الفيديو هذا يعني عادي ما هو حتى حاجة، لكن لا، كون على يقين ان كاين ناس محتاجينه ان شاء الله. المهم نتمنى من الله نكون فدتكم في هذه الحلقة. السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. يلا بسلام عليكم.